حبيبي. شلونك حمود؟ الحمد لله، شلونك؟ شنو زين؟ حمود؟ انا جاي العب. يلا هسه. يا معود اختنقت اختنقت. اعذرني والله صار لي شهرين متعلمت الله. هاي صار لك ايش قد ما غاسلها يا معود، وفاتح محل جديد وسقف ثانوي. يلا اول محل شوف بس انت شنو تسريحتك؟ خويا مال واحد كيكة، هاي من اشيل هالدقله حرف هنا هاي، بس قبل لا هاي تاخذ لي خيط. ايه. اختنقت؟ ايه. معود. ماي ايش بيه؟ ايه. انت بعد انت تعرف وتصبغ شعري. ايه. الحاجب اريدك تسوي لي اياه شيطاني. ايه. ابو جاسم. ايه. حاجب يكون تسويه شيطاني. ايه. وترتيباتك انت بعد منها ومساج وهاي. ايه. بعد كون اطلع كيك فرد نوم. هذا الوقت يا هو كيك. ايه. ابويا. شنو هاي ولد؟ يا ابويا الشقة يا سكينة وخيط بعدك فرخ، انت وينك وين ابويا؟ هالسوالف؟ الشقة يا ابويا. شنو؟ ابويا والله الشقة يا. يعني شنو انت؟ شو كنت تعقل؟ ماكينة ومسوي شعر فيكات وهاي. ابويا ما ادري والله اخر مرة بعد. شنو اخر مرة؟ وين هسه قلت لك؟ لا هو جاي بس يعني تحديد. يعني خلطات والسوالف. هسه انا شاب، انت شو تريد من عندي؟ شو عليك بيا ولا ابويا؟ عون الوالدين، هو هذا مال زيان؟ مزينة؟ يلا بس خلي المغا، بس المغا ما زين ما زين. وخر هالشي. ما زين. يعني عون وخر. الوالدين. وخر خلي زين. لا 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 حجي، لا لا هو حجي حجي. لك الام عليك والله، لك الام عليك. يا ابو امك. حجي عمره يولي حجي. ابن الكلب. حجي هي هاي الشباب. خيط ومساس. سريع سريع حجي، هو هاي الشباب. شباب هالوقت ويزيني. حجي ما يصير خاطرك الا طيب. يا عم. حجي شو تريد، شنو تسريحه؟ اريد تسريحه يعني الزريف وسمار. ايه. وسوي لي حاجب شيطاني. ايه. والشعر؟ والشعر سبايكه. سباكي؟ اي سبايكي. حجي انت يعني كبير وتلبس عقال. كبير، ايش خلينا من هذول الشباب السالين هي مو اسوي لي مثلهم اصبغ شعري. حجي انت شنو فرقك عن ابنك؟ انت تحكي على ابنك؟ ابني مهلك هسه مو جبتني. انت شنو فرق عنه يا حجي؟ انت مدري ايش تسوي نفس ابنك؟ يا هذا العقال هيك خاله قدام والله العالم. انتم كرهتونا بالحلاق كله، خلي الحلاقة يلا يا لك. عمي يلا. خليها ما زينك. تعال. حجي ما يصير خاطرك كله طيب. حجي شنو التسريحه اللي تريدها؟ اريد spiker يعني. spiker؟ حجي التسريحه شنو تريدها؟ حجي اريدها يعني مثل هذول اهل الهيمو. اليمو؟ ايه. يعني شلون؟ سوي لي spiker، اروح هذين الزلوف سوي لي يعني هيك محددات حلوات. يعني شيطانيات. شيطانيات. شو انت ما خليت ابنك؟ واللحية تخففها والشعر يعني نفس تشيله. ابنك؟ اي يعني نظام ابني. نظام ابنك؟ إيه. خاطر الله. يما يما شبيه ابوي. ايه يما يما شبيه ابوي. ذب العقال وشطفيته، برموده صارت كشخيته، والناس كلها شافته.